تعالى النهاردة أقول لك على أهم نصايح هتحتاجها في السفر في مصر في 2025. أنا أحمد عز منشئ محتوى سفر، والنهاردة هقول لك على أهم نصايح السفر اللي أنت هتحتاجها داخل مصر. لو أنت بتسافر كتير داخل مصر ففي نصايح مهمة لازم تاخد بالك منها. لو أنت بتسافر محافظات، بتسافر بالقطر أو بتسافر بطيارة أو بأي وسيلة مواصلات، في نصايح مهمة لازم تاخد بالك منها. رقم واحد، التاكس. سواء كان تاكس المطار او التاكس اللي مستنيك في الموقف او التاكس حتى اللي موجود في محطة مصر، اوعى تركب مع اي تاكس موجود في الاماكن دي. النوعية دي من التكوسة بتبقى واقفة مستنية زبون، ويا ريت ما تكونش انت الزبون. بمعنى ان هو مش واقف يشتغل او ياخد اي زبون، لا، هو واقف عايز يستلقط زبون ليعوضه عن وقفة اليوم كله. فقبل ما تسافر اي مكان يكون معاك ابلكيشن اوبر او ابلكيشن ان درايف. في محافظات هتلاقي فيها اوبر بكثرة، وفي محافظات تانية هتلاقي ان درايف هو اللي شغال فيها اكتر. فيفضل ان انت يكون معاك الاتنين، ان سواء اوبر او ان درايف. مهما كانت تسعيرة الأجرة فأكيد هتكون أفضل من التاكس اللي واقف مستني زبون يعوضه عن وقفة اليوم كله. في ناس هتقول طب أوبر وكريم وإن درايف أسعارهم بقت غالية. هي فعلا أسعارهم حاليا غالية، ولكن مقارنة بالتاكس فما فيش وجه مقارنة. نصيحة رقم اتنين، اوعى تشتري او تشرب او تاكل اي حاجه اول ما توصل من السفر، ان ايا كان المكان اللي انت هتوصل ليه فهو بيكون معتمد على الزبون التياري. الزبون اللي جاي من السفر هيشوفه مره ومش هيشوفه مره تاني. طبيعي ان هو لو بيبيع اي حاجه او حتى لو بيقدم اكل فهتلاقي الكواليتي رايحه في داهيه. فنصيحه كده، اعصر على نفسك ليمونه. لو انت محتاج اي حاجه استنى لغايه لما توصل لاقرب مكان تقدر ان انت تروح تشتري او تاكل براحتك عادي في الموقف او في محطة مصر. طبعا مش هقول لك الكواليتي بتكون عاملة ازاي هناك، ده غير ان هو بيبيع لك الحاجة بضعف او تريبل ثمنها. نصيحة رقم ثلاثة، في السفر كلنا بنعتمد على جوجل ماب، ولكن في اوقات كتير جوجل ماب بيهنج. لو انت مسافر في اماكن بتكون الجغرافيا بتاعتها صعبة فجوجل ماب مش هيقدر ان هو يساعدك بالطريقة اللي انت هتتخيلها. زي في القاهرة مثلا ممكن يجي عند مفترق طرق وتلاقيه بيهنج، هو مش قادر يقول لك خش يمين او خش شمال. اماكن تانية ممكن يوصلك للمكان، واول ما هتوصل هتلاقيه بيهنج، هو مش قادر يحدد لك المكان فين تحديدا. وبعض الاماكن ممكن يوديك لشوارع مختلفة. فانت تعتمد على جوجل ماب وكل حاجة، ولكن لازم تحط في اعتبارك ان جوجل ماب ممكن يهنج في اي وقت. حاول وانت مسافر تكون سائل مرة واتنين وتلاتة، واول ما توصل حاول تسأل ناس كتير، مش واحد ولا اتنين، عشان ممكن واحد بس يخليك تلف حوالين نفسك طول النهار. نصيحة رقم خمسة، لو انت حاجز في مكان تبات فيه، لو حاجز في هوستيل او فندق او اي مكان، حاول انك تخش تشوف التقييمات اللي موجودة على جوجل. اكتب اسم المكان على جوجل، وأول ما يظهر المكان شوف التقييمات اللي موجودة على جوجل، لأن دي بتبقى أكتر تقييمات بيبقى فيها مصداقية، ودي بتبقى آراء الناس فعلا. هتلاقي ناس كتير مصورة المكان اللي هي بايتة فيه، وناس كتير بتقول الآراء بتاعها بمصداقية. إنك لو حاجز من على أي ويب سايت شبه بوكينج أو أجودا أو تريب أدفايزر، الحاجات اللي عليه أحيانا بيكون ملعوب فيها من المكان ذات نفسه. الصور اللي بتكون مرفوعة بتبقى صور تجميلية، وكمان بعد الآراء بتبقى آراء من المكان ذات نفسه أو ناس تبعهم. ببساطة ممكن أول ما توصل المكان تلاقي الصور غير الصور اللي أنت شفتها على الويب سايت، ما توصل تلاقي الحقيقة غير اللي كان موجود على الصور. نصيحة رقم خمسة، حاول تقسم فلوسك في أكتر من مكان وأنت مسافر. حاول توزع الفلوس بتاعتك ما بين إن يكون معاك فلوس على الفيزا، فلوس في المحفظة، فلوس في جيبك، فلوس في شنطتك، لأن لو حصل لك ظرف لا قدر الله انت ما تضمنش مين يقدر يساعدك في الوقت ده، او حتى لو فلوس وقعت منك ما تعرفش مين يقدر يساعدك. فحاول انك توزع فلوسك وما تحطهاش كلها في مكان واحد. في نهاية الفيديو لو عجبك الفيديو ما تنساش السبسكرايب وما تنساش اللايك، ويا ريت تفعل زر الجرس. وتابعوني في الفيديوهات الجاية، هنقدم نصايح كتير في السفر في مصر.